السلام عليكم حبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخيرين؟ نتمنى نكونوا كاع تكونوا بخير على خير. انا راه تنجيكم طبيعيه، ما تنمشي نقاد، ما تنمشي نصاوب، ما والو، تندير غير عكيره تاعني ما تنكحلهمش. والله العظيم شو هاد الايام هادي وليت تخدم طبيعيه بالخدمه ديالي بكلشي، عفوا بالخدمه ديالي طبيعيه. المهم جبت لكم اليوم واحد الوصفه بدون تطويل الفيديو، جبت لكم وصفه اللي كتحيد الكورونا، اللي تمنع كورونا من المنزل، تعطيكم الاكسجين. وصفه جد طبيعيه جدا، تعطيكم الاكسجين ولو كنتم ما عندكمش اكسجين. هذه الوصفه هنا حنايا عفوا كنديروها في الباديه، فكنديروها دائما، ولكن حذاري للمراه الحامل تمشي تعملها، ما ديريهاش للمراه اللي حامل نحك راسي. المهم المراه اللي هي حامله ما ديرهاش، حذاري تدير هذه الوصفه هذه للمراه اللي هي حامله. هذه الوصفه هذه كتطرد البكتيريا اللي كتكون جايه هكا من الشارع، واخا تحل السراجم ديالك كتطردهم وتعالج الدار من داك الجو وداك الاكتئاب وداك المشاكل وداك الشيء. كتحيد الكورونا، تبعدها من الدار، تبعد المنزله، تبعد السخانه، تبعد كلشي. ديروها كل ليله في هذه الايام هذه. داكشي اللي عندكم متوفر في البيت بلا ما تشريو ولا شي حاجه، اللي عندكم متوفر في البيت هو اللي ديروه ان شاء الله. هذه الوصفه هذه زوينه، تعطي الاكسجين، تعطيكم سميتو، تعطيكم النشاط، تعطيكم هذا اللي ما عندوش الحاسه ديال الشم كيولي يشم. المهم هذه الوصفه خاصه للكورونا، الناس اللي مرضين بكورونا والناس اللي ماشي مرضين بكورونا حتى هما يديروها. غادي نتابعوا معايا الوصفه بالتطبيق كيف ما انا كندير لكم، كيف ما تبعوا معايا الوصفه. وها هي معايا المقادير سهله في كل بيت، اللي هي كنديرها انا دائما. شوها يعني كنديروها في الباديه ديالنا، الا كنتي في المدينه ديالي، كنتي في الباديه ديالنا، المهم في البيت تطرد كلشي البكتيريا من الجسم. هذه كتطلع مع الجسم، ماشي كديريها وكتخلي تبخري الدار، لا، هذه تطلع مع الجسم كتوقيك من المرض. يعني اللي كنتو غادي خارجه ودرتيها في الدار مزيانه، اما هذه كدار في الليل ملي تبغي تنعس، كتعطيك القوه، تعطيك الاكسجين، تعطيك النشاط، وتخلي الريحه ديال الجسم ديالك هكا كدير نقيه، هكا كدير زوينه، والريحه فنه حتى الشعر مزيانه ليه. انا غندير لكم دابا الجسم كامل كيتنفس، كتخليه يتنفس وكترتاحي. ولكن في الليل حذاري ديروها بالنهار وتخرجوا للزنقه، ما ديروهاش بالنهار وتخرجوا للزنقه، ديروها في الليل ملي تبغي تنعسوا، تبغي تحط راسك على المخده تتشوك ديروها. نخليكم مع المقادير والوصفه. يلا نشوف اش كيبان ولا بناتي خوتي. شوفوا تفرجوا فيا مزيان. هنا عندي الشيح، ها هو الشيح، شفتوا الشيح. هنا عندي البخور، اي بخور عندكم في البيت، بخور اي بخور. هنا عندي السانوج اللي هي الحبه السوداء. وهنا عندي العرعر، ها هو هذا، شفتوا العرعر الرومي ماشي البلدي. هنا عندي الخزامه. وهنا الرئيس ديالهم، الرئيسي هو القرنفل، ماشي بزاف، بضعه قرنفلات تعملون لهم هكذا، ترسوم هكايا واحد راجل تيقول. المهم ضحكني. شوفوا غادي نديروا هذا القرنفل هكايا هكا، وتجيبوا واحد الكاسرونه، نمشي نجيبها، او طنجره تكون كبيره ولا صغيره، تعبئونها بالماء جيدا هكذا. هذا الشيء كله تعملونه هكذا، وتسكبونه هنا في هذه سميتو هذه في الماء، وتحطونه على نار يطبخ لمدة 5 دقائق أو 10 دقائق حتى تطلع الغلية الأولى. شفتوا هذا يحط هنا على النار، ها هو غادي نشعل عليه، وغادي نجي نوري لكم بلا ما نطول لكم الفيديو. حبايب قلبي، الوصفه هذه تخلي لكم الجسم ديالكم ما يختنقش، يعني ما تبقاوش تختنقوا. الناس اللي كيتختنقوا عندهم احتباس ديال التنفس واحتباس ديال هاكا، ملي كدير هاكا ما كتقدرش تطلع النفس. هذه زوينه للناس اللي عندهم الصدر، خاصه الناس اللي عندهم الصدر يديروها في الليل، كيعرقوا في الليل. والناس اللي تيعرقوا تيصبوا بالتعرق، ما غتبقاش تخلي لكم هذا الشيء، هذا الوصفه هذه ما غتخلي لكمش هاد الاعراض كامله، غادي تحيدها. وزوينه بزاف، ما نكذبش عليكم، زوينه راها زوينه. ديروها مره في الليله وتشوفوا تصحوا من الاحتباس التنفس ومن الاختناق. والناس اللي عندهم الضيق والحساسيه، هاد الوصفه هذه ديروها، والله درتوها يوميا في هذا الصهد هذا، ديروها يوميا في الليل وتنعسوا. يعني ديرها وتنعس، تدخل في المنطقه ولو تكون الحراره، ديرها تطبخ ونجي لكم. عفوا احبابي، نسيت البابونج اللي هو رائع جدا.
نسيته سوف احطه في الطنجره وارجع لكم. تسنوني احبابي. نسيت البابونج، هو هذا يكون هكذا، يطبخ ايضا مع ذلك الاشياء وارجع لكم. وهنا يا احبابي انا جبت سطل الشوها، هذا سطل كبير نقي معقم ما فيه والو. هذا السطل هذا عقمته بالخل، يعني درت فيه شويه ديال الخل. انا غنجيب الخل قدامكم وندير عاوتاني قدامكم. شفتوا ها هذا الخل غنديرو في السطل هنا. ما كنشوفش اللي كيصورني هكا، كنخليه فيه باش يبقى معقم. الخل الشوها هذا غادي نحطو، غادي نجي عاوتاني باش نوري لكم. هاو السطل غنحطو في الارض ونجيو نوريكم الطريقه كيفاش. خليكم معايا. كيف ما قلت لكم الوصفه هذه كتقوي المناعه وتقوي الانسان، ما يبقاش يتعادى من خوه. حيكون مريض بكورونا حداه في الدار، وحيكون في الدار حداه ما يتعاداش بكورونا. زوينه هذه الوصفه، زوينه بزاف، كنديروها حنا وكيديروها الناس. وشحال من واحد هو فيه كورونا في الدار والاخر اللي معاه ما تعداش. هاد الوصفه هذه كتبعد العدوى. نوري لكم حتى الاخر وخليوا لي لايكات وتجيو بارطاج نشروها. جزاكم الله خير، شكرا لكم. انا غنجي تيطيب داكشي. وهنا شوفوا اخوتي جبت واحد مانطه خفيفه، ماهياش ثقيله هكا يشوها. غادي نتحيدوا الملابس ديالكم كامل، كلشي انا كنشوفوا واش كيغلى. الملابس كلهم بدون ملابس، حتى السليب حيدوا السليب بلاتي نجي. سمحوا لي، حتى السليب يتحيد، الشعر يتطلق، حتى الشعر حتى هو بلاتي، الشعر حتى هو يتطلق باش يطلع معكم داكشي ديال هذاك العشوب وداكشي. كلشي غادي يتنفس، يعني كلشي غيطلع معاه البخور، كلشي غيتبخر. غتشدوا المانطه هذه بحال هكا، هذه المانطه هذه، وتحيدوا الملابس ديالكم. انا غنجي نحيد الملابس ديالي ونجي نتسنى. كيفاش غندير غتشوفوني بعد ما طبخت الوصفه. شوفوا هي طبخت هاد العرقه، نقولها حنا العرقه. تسناو نوريكم شنو ديروا ليها. هاد السطل هذا الشوف هذا غتجيبوه هكايا في البلاصه ديريكت وتكبوه هنا. كبوه بدون ملابس. شوف هكايا بدون ملابس. انا فقط درت لكم حيت حشومه ما بغيناش نديرو، وتغطاو هكا. شوف هكا كلشي، شوف ها بدون ملابس. سمعتوني؟ خليوه هكا واحد المده ديال 5 دقائق. السطل حذار يكون رطب لا يمشي يتهرس. ديروا السطل يكون قاصح باش يطلع معكم داكشي. الله يا خوتي، الله والله العظيم. هاد العرقه هذه مسمينها حنا العرقه، شفتوها؟ انا ما بغيتش نبقى مغطيه حيت راني عاد درتها، عبات نوري لكم. مسمينا حنايا هذه العرقه اللي تحيد لك داكشي كله. ولما تخلصوا هكايا تغطاو كل شيء بلاتي تتغطاو بلاتي. لما تكملوا من هاد الوصفه هذه تغطاو وديريكت الفراش، ما تخرجوش ديريكت الفراش. في الصباح غتفيقوا ناشطين، تفيقوا صحاحين. واخا تكونوا مرض تفيقوا صحاح. والله العظيم انا غادي نكمل وخليتكم بخير وعلى خير. نكمل الجلسه ونمشي نحيد حوايجي باش تطلع معايا ديك العرقه وداك البخور وداك الشيء كله زوين. ورائحه جد رائعه، رائحه زوينه بزاف. ما نكذبش عليكم، فن حلى هاد الرائحه هذه، وكتحيد المرض، كتجري على المرض. والماء اللي راهو هذا في السطل في البلاصه ترميوه. واحد اللي يديرها، ماشي ديال العائله كامله، كل واحد يدير الوصفه ديالو. كل واحد ترميه كل نهار، ديروها 3 ايام، ما تبقاش تجيكم المرض. واخا تكون كورونا كاينه في الدار، والله ما تشد فيكم المرض لا شي حاجه. تحيه لكم، ديديكاس لكم، الله يعاونكم.